رمضان كريم، مرحبا بكم. حلويات بوتربال الحسين، مرحبا بك، مرحبا بك. عمي حسين، ما شاء الله، الله يبارك، من بكري حنا ناكلوا فيها، ما شاء الله، نعم الناس، كيفهم كي الزلابيه، وصحة رمضانكم. ما شاء الله. بديتها ب 56، 56 نطلب 2 كيلو، كيلو ونص. نتعلم بالعقل، ونسرق الدجاج اليما ندير نبيعو وندير السكر والسمك. السمك هنا برك خدمت في زرالدة، خدمت في صوني، ما خدمت راسي، ما كان كتاب لا والو، غير خدموا وطيش ولا خدموا هي هي البرواسي، واحد يتعلم وهذا راح يتعلم. الله يديكم، بارك الله فيكم، كفرتونا. الزلابية هذه تاعنا حرفة تاع بابا، ورثناها احنا عليه في رمضان، كل عام رمضان، كل عام هكذا معاه ان شاء الله. نديروا حوايج بزاف فيها، القرقشات، مقروط، زلابية عادية. ورمضان كريم، صوموا بالصحة والهنا ان شاء الله، مرحبا بكم عندنا.